صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لدب ورد الخجل، فقلت وطي فجاء الصوت من علي وقال لا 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 لا, لا وقد غدا مهرملي، والخوذ مالت طربا من فعل هذا الرجل، وولولت ولي ويلني، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، فقالت لي يوم كذا انهض وجدت بالنقل، وفتية سقوا لي قهوة كالعسل، شممتها بأنفي أزكى من القرنفل، في وسط بستان الحلي بالزهر والسرور لي، والسقف سق لي، والرقص قد طاب إلي، والعود دندن لي، والطيب طب لي، طب لي، شوى وشاهشوا على ورقص فرجلي، وغرد القمر يصيح مللا في مللي، ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والناس ترجمجم لي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع خلفي ومن حويللي، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بقلعة حمراء كالدمدم لي، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل، أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأذبل، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.